السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت نشارك معكم في هذا الفيديو الطريقة ديال تحضير القديد سريع سريع جدا، في قل من 3 ايام كان موجود وطيبنا به déjà كيف ما كتشوفوا. ان شاء الله دابا العيد قريب، يعني الا بغيتوا ديروا القديد هكذا بطريقة سريعه. خديت هنايا انا واحد تقريبا واحد الهبره ديال الرجل ديال الغنمي، قطعتها هكا شرائح على شكل ديال القديد ورقدتها وعمرتها بالملحه مزيان وخليتها ليلة كاملة في الثلاجة، حيت عندنا الصهد بزاف، باش داك اللحم طلق كاع داك الماء اللي كان فيه. والغد لي في الصباح نشرته واحد ساعة ولا ساعة ونص هكاك بلا لقامه بلا والو، باش يتقطر من هذاك الماء الاول. ومن بعد دزت باش ندير ليه لقامه. كيف ما كتشوفوا بالنسبة للقامه درت له الزيت، درت ليه البزار، عندنا القزبر يابس والخرقوم مطحون، يعني هو والقزبر يابس حتى هو مطحون وصافي، والبزار. وغادي نخلط هادشي كامل.